Donc هادي باش نختبروا ثقافتك الكروية معك الاولاد. شوف شوف، مش مستحقه باش تختبر حاجة مش موجوده. ما يصيرش هكا، معاك عمر وخالد تو يعاونوك. ما تنساش من بعديك عندك la revanche، عندنا test ثقافة وفن مع خالد وعمر. donc نمشي للسؤال الاولاني، يقول: في اي بطوله من كاس العالم اللي سجل فيها دييغو مارادونا الهدف الشهير نتاعو باليد؟ donc انجلترا، ايطاليا، والا في المكسيك؟ الهدف الشهير نتاع دييغو باليد تاع سهله، l'arbitre. انا l'arbitre تونسي. l'arbitre، voilà. شفت تخدم عليها documentaire وتسميت اليد الالهيه. Exactement. علي بن ناصر l'arbitre وقت. اي، اما وتسميت اليد الالهيه، نقول انجلترا. نحيا انجلترا، قعدوا زوز، عاونوه لو. الكاميرا تصور فيك عمار، تقولها. ما والله ما نعرف، والله والله معناتها تو الحادثة نعرفها، خاطر نتذكر انه مارادونا جا لتونس باش يصور documentaire، وقت قابل مع الحكم. في المكسيك. في المكسيك، ما يسالش هادي مازالوا. معناتها من المعلومات اللي نعرفهم الكل على الحكاية ما جات كان المكسيك اللي ما نعرفهاش. السؤال الثاني يقول: اي بلد فاز باول كاس للعالم في عام 1940؟ المكسيك، الاوروغواي، البرازيل. يعني والله ما نعرف. حتى انا والله ما نعرف. انا ما نعرفش، ما نقعد شدد في بحثي في المكسيك. لا، نحي المكسيك. نحي المكسيك. بل علاش تحط فيها مرتين؟ نحي نحي المكسيك، نحي المكسيك. تو المكسيك ما يستحقلهاش. المرة نحي المكسيك، نحي المكسيك. اذا كان المكسيك ربحت في ال réponse الاولانية، donc السيليا ما تكونش موجوده. ما بين الاوروغواي والبرازيل، اول دولة بعد المكسيك شنو فما؟ الاوروغواي، point. ابلو يا جماعه. واحد مليش على القليل. قدامي في اسئلة على الفن. La troisième question: افضل لاعب افريقي صاعد حسب استفتاء موقع فوت افريكا، هذا اللي صار le 31 ديسمبر. هذا حنبعل. حنبعل مجبري، exactement، voilà. donc باش نمشيو لزوز اسئلة اللي قعدوا من بعديك. donc توا عندك deux points راهو هيدي، ومازالوا لك توا deux questions اخرين. Je chronomètre. السؤال يقول، باش تعاونوا انتم الاولاد: سمي ثلاثة اندية في الرابطة الثانية في تونس. ثلاثة اندية في الرابطة الثانية. اللي المرسى. لا، troisième division، ستاد tunisien. ستاد، واد الليل. واد الليل. واد الليل. جيبس. جيبس. اولمبيك جيبس. اولمبيك جيبس. مستقبل جيبس. اولمبيك الكيف، اولمبيك الكيف موجودة في ال Ligue 2. والله ما نعرف Ligue 2 ولا Ligue 3 الكيف. Ligue 3 هذا. نمشيو le jeu chronomètre الاخراني، اللي هو سمي ثلاثة مجموعات تشجيع في تونس، les ultras، وانت جبت منهم ضيوف هادي قبل. ما نعرفش اساميهم شنو. Zapatistes، Zapatistes. Zapatistes اللي تبع. Brigade Rouge. Brigade Rouge. Brigade Rouge نعرفها نتاع l'Étoile. وترجي. Ultras مكشخين. Ultras مكشخين. Ultras مكشخين. Zapatistes و l'Ultra زوز مكشخين. هذوما انت جبت. ال club. وال club اش عندها؟ Winners، Winners، ال club عندها ال Winners. Dodgers زاد عندها ال club. هادي في quiz كورة عندك deux points et demi. حرام اصلا، حرام حرام، les deux points نحيوهم لي خير، نحيوهم لي خير les deux points.